السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي نكملوا الشابتر ديال لي بولينوم، وغادي نهضروا على لا فورميل دو تايلور و لوردر دون راسين. مي قبل ما نهضروا على لا فورميل دو تايلور خاصنا نهضروا على واحد الحاجه اللي مهمه بزاف في هذا الشابتر هذا، خصوصا من هاد لابارتي اللي قدام غادي نحتاجوها بزاف، واللي هي ديريفاسيون دي بولينوم. ديريفاسيون دي بولينوم يعني كيفاش غادي نديرو لا ديريفي ديال لي بولينوم. مثلا عندنا واحد البولينوم سوا بي un polynôme qui appartient à k de x, un polynôme. حنا كنعرفو البولينوم بي en général تيتكتب sommation ديال k égale à 0 jusqu'à n ديال a k fois x à la puissance k. هذا هو البولينوم العادي ديالنا. دابا هذا البولينوم بغينا نديرو ليه الاشتقاق، نديرو ليه لا ديريفي. اون définit son polynôme dérivé اللي كنوطيوه نوطي بي بريم. هاد بي بريم هو لا ديريفي ديال بي كما تنرمزو لها في لي فونكسيون اف و اف بريم باغ هذا الديريفي هذا بي بريم. كي تيتكتب على شكل سوماسيون حتى هو، مي هاد المره ما غاديش يبدا من كا ايكالا 0، غادي يبدا من كا ايكالا 1، من كا ايكالا 1 جوسكا ان ديال اكا فوا كا فوا اكس على بويسونس كا موان 1. يعني انا شنو درنا؟ مثلا ملي تيقول لك دير الاشتقاق ديال مثلا اكس على بويسونس 3، اكس على بويسونس 3 اللي بغينا نديرو لها الاشتقاق ديالها نديرو هكا بريم، يعني هذه هي بي بريم. الاشتقاق ديالها هو شنو؟ هاد 3 هادي تنهبطوها لقدام، تنكتبو اكس و تنديرو 3 موان 1 اللي غادي تعطينا هي 3 اكس او كاري. هذه هي لا ديريفي، هذا هو بي بريم ديالنا. نفس القاعده غادي نطبقوها هنايا. دابا من بعد ما هضرنا على الديريفي ديال البولينوم، دابا غادي نهضروا على الدوغري ديال لا ديريفي ديال البولينوم. يعني انطلاقا من هنا غادي نقولوا اون alors pour tout polynôme pour tout polynôme نمسح هنايا pour tout polynôme p non constante. لقاش الا كان كونستانت لا ديريفي ديالو هي 0، قلنا الدوغري ديال البولينوم ديريفي كتساوي الدوغري ديال البولينوم ديالنا الاصلي موان 1. علاش؟ الا لاحظتوا هنا راه عندنا اكس على بويسونس كا، يعني لا الدوغري ديال بي راه هي كا، ولكن هنايا في بي بريم راه ولات عندنا اكس على بويسونس كا موان 1. اذا الدوغري ديال بي بريم راه هي كا موان 1، و كا هي الدوغري ديال بي، هي هادي، و الموان 1 هو هذا. دابا غادي نمسح هادشي هذا. نديرو اطوال لا ديريفاسيون est linéaire. La dérivation est linéaire. هادشي شنو كيعني؟ cela signifie ولا c'est-à-dire cela signifie que كما شفنا في الشابتر اللي قبل، ملي تنقولوا بلي شي حاجه راها لينيير تنقولوا مثلا كيلكو سوا
لاندا اوني. هذا غادي نجمعو اللوا انترن و اللوا اكسترن اللي كنا شفناها في ليسباس اوكليديان qui appartient à K carré. Et il existe quel que soit deux polynômes P et Q qui appartient à K de X de tout au carré. هاد لو carré تعني بلي راه عندنا deux polynômes. On a lambda P plus mu fois Q prime égale lambda P prime plus mu Q prime. هذه كما قلت جمعت فيها لا لوا انترن ولا لوا اكسترن. لا لوا انترن هو ديال لا سوماسيون تكون عندنا بي بلس كيو بريم كتساوي هي بي بريم بلس كيو بريم. ولا لوا اكسترن مثلا ناخدو لامدا بي بريم تساوي لامدا بي بريم اللي هي هذه اللي لقينا هنايا. كنتمنى يكون هادشي واضح. دابا نشوفو اخر حاجه في لا ديريفاسيون واللي هي حاجه مهمه، هي لا ديريفاسيون ديال الملتيبليكاسيون. مثلا C, P et Q, deux polynômes sont deux polynômes de K de X. On a la dérivée de la multiplication يعني P fois Q ندير لها لا ديريفي. شنو كتساوي؟ كتساوي لا ديريفي ديال P fois Q بلس P fois la dérivée ديال Q. هذه هي لا غولاسيون ديال لا ديريفي ديال الملتيبليكاسيون ديال دو بولينوم. كنتمنى يكون هادشي واضح. ودابا من بعد ما عرفنا لا ديريفاسيون دي بولينوم، عرفنا كيفاش نجبدو البولينوم ديريفي ونعرفو الدوغري ديالو، وعرفنا بلي لا ديريفي لا ديريفاسيون راها لينيير، وعرفنا لا ديريفي ديال الملتيبليكاسيون ديال دو بولينوم. دابا غادي ندوزو لا فورميل دو تايلور. Formule de Taylor. هاد لا فورميل دو تايلور غادي نحتاجوها حتى في الكور ديال الاناليز اللي عندها علاقه بالديفلوبمون ليميتي. المهم دابا نركزو على لي بولينوم. سوا بي ان بولينوم de K de X de degré inférieur égale inférieur ou égal à n, et soit A un facteur ou un coefficient qui appartient à K. Alors on dit que le développement de P de X suivant les puissances de X moins A s'écrit P de X égale sommation de K égale à 0 jusqu'à N كما تنعرفو ديما ديال P K de A sur K factoriel fois X moins A à la puissance K. هنا من جات suivant les puissances de X moins A. يعني
غتكون عندنا اكس موان ا على بويسونس زيرو لحقاش ك ايكال زيرو، وحنا غاديين حتى اكس موان ا على بويسونس ك. ماشي هادشي اللي تيهم، اللي تيهم هو باللي هاد ليكواسيون اللي كتبت انايا بالحمر هي لا فورميل دو تايلور. سيت فورميل édite la formule de تايلور. وراها سهله بزاف، يعني راه ما فيهاش شي حاجه معقده. غتشد هاد الفورميل هادي وغادي تطبقها ديريكت على البولينوم ديالك. مثلا سوا غادي يقول لك اعطيني الديفلوبمون ديال بي دو اكس سويفون لي بويسونس دو اكس موان ا، سوا غادي يقول لك ديفينير ولا ديتيرميني لا فورميل دو تايلور ديال هاد البولينوم ديالك. دابا غادي نشوفوا واحد ليكزامبل ديال ابليكاسيون ديال فورميل دو تايلور. عطاونا بولينوم بي دو اكس ايكال اكس على بويسونس 5 موان 3 اكس على بويسونس 4 موان اكس على بويسونس 3 بلس 11 على بويسونس اكس au carré moins 12x plus 4. La question اللي عطاونا هي donner la formule de Taylor de P de x au point A. يعني غير من لا كيسيون شنو غادي يبان لنا؟ غيبان لنا اول حاجه غادي نكتبوا لا فورميل دو تايلور. فورميل دو تايلور اللي هي هادي، هي نكتبوا بالحمر نيت P de x égale sigma de k égale 0 jusqu'à n dial p à la puissance k de a sur k factoriel fois x moins a à la puissance k. من بعد لا فورميل دو تايلور غادي نكتبو دوغري ديال بي دو اكس شحال تتساوي. هنايا عندنا تتساوي 5، يعني هنايا عندنا لي ديريفي غادي يمشيو من 0 حتى ل 5، يعني غنحسبو la dérivée première, la dérivée deuxième, troisième, quatrième ou cinquième. وعندنا لو بوان ديالنا ا تساوي 1، يعني هنايا الاكس غادي نعوضوها بواحد. غنبداو نجاوبو على التمرين. بي دو اكس غنطبقو عليه لا فورميل دو تايلور، يعني غادي تبدا لنا من 0، يعني تكون عندنا بي دو 0 دو 1 sur 0 factoriel de x moins 1 à la puissance 0 plus امسح هاد لي دوني هنايا plus la dérivée première de 1 sur 1 factoriel de x moins 1 à la puissance 1 plus la dérivée seconde de 1 sur 2 factoriel de x moins 1 au carré plus jusqu'à أننا نوصلو P de 5 de 1 sur 5 factoriel de x نكتب هنايا plus P à la puissance 5 de 1 sur 5 factoriel de x moins 1 à la puissance 5. يعني يكفي أنكم ديروا لي ديريفي وغادي تعوضوا ب 1 وتطبقوها في هاد لا فورميل. انا نعطي اكزامبل ديال لا دوزيام، يعني غادي نديرو لا ديريفي بروميير ومن بعد غادي نديرو ليها لا ديريفي. يعني عندنا بي دو اكس غنديرو ليه بي بريم دو اكس شنو تتساوي 5 اكس على بويسونس 4 موان غنهبطو ل 4 تهبط لهنا تولي هي 12 اكس على بويسونس 3 موان 3 اكس كاري بلس 22 اكس و موان 12 و الكاترا كونستانت يعني تمشي زيرو. هادي نعاودو نديرو ليها لا ديريفي بي سكوند دو اكس شنو تتساوي لا ديريفي ديال هادي 4 في 5 هي 20 اكس على بويسونس 3 موان 12 في 3 هي 36 اكس كاري موان 6 اكس بلس 22. هذا هو بي سكوند ديالنا. شنو غادي نديرو دابا؟ غادي نعوضوه بواحد، الاكس نعوضوها بواحد، يعني
بي سكوند دو ان شنو كتساوي؟ تتساوي هي 20 ناقص 36 ناقص 6 زائد 22. هنا شنو غتولي عندنا؟ ناقص 6 هي 42 ناقص 42 وهنايا 42 حتى هي إيكال 0. إذا هنايا هاد لو تيرم غادي يكون تيساوي 0 وحتى هذا يكون تيساوي 0 وحتى هذا تيساوي 0. لو في ديال انهم تيساويو 0 هو اللي غادي نشوفوه في لابارتي الجايه ان شاء الله ديال لوردر دان غاسين ولا لوردر دو مولتيبليسيتي دان غاسين. المهم غادي نخليكم تكملوا هاد التمرين هذا نتوما في الاخر ديال الفيديو غادي نعطيكم الريزلت ديالو وغادي ندوزو لوردر دو مولتيبليسيتي دان غاسين ولا لوردر دان غاسين.